الأهلي يخسر أمام الترجي التونسي في مباراة الذهاب من ربع نهائي دوري أبطال أفريقيا، وما زلنا نعاني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساء الخير عليكم جميعا وخير في كل مكان، يا رب تكونوا بخير. واحب ابدا كلامي طبعا بصلاه الحبيب المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبنا ونبينا محمد. مش عايزين ننسى الدعاء لاخواتنا في فلسطين، ربنا ينصرهم ويرفع رايه الاسلام والمسلمين وحماماتهم وامواتنا اجمعين بسم الله الرحمن الرحيم. وطبعا في اخر ايام شهر رمضان المبارك وفي العشر الاواخر من رمضان احب اذكر نفسي واياكم بذكر الله، واللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنه. المباراه وكلام المباراه هتقول لي هنتكلم عليه، اقول لك والله ما عارف. هتقول لي ما انت قلت ان الشوط الاول كان كويس. يا عم ماشي، وانا فرحتي وانا بلعب في المباراه شوط بس، ده مبدئيا. المبدا الثاني ان انا قلت لك ان انا شوط جيد، ان انا مقفل. الترجي مش قادر يعمل اي حاجه معايا. الترجي مش يعني بيحاول ان هو بيعمل هجوم بس مش قادر يعمل هجمه منظمه. انت كنت ممكن تسجل بدل الهدف 2 و3 في الشوط الاول، وكان اخطرهم شو يعني كرة تريزيجيه اللي كانت تسديده الار2. غير كده انت مش موجود، انت مش فاهم، انت مش حاسس، انت مش عارف، انت مش عايز، انت مش فاهم في ايه اللي بيحصل. معاك مدير فني يعني عبقري جدا. هتقول لي ليه؟ هقول لك نزل الشوط التاني مش عارف هو بيعمل ايه. نزل طاهر، يا عيني على هتقول لي ما هو طلع مين؟ ما هو نزل وطلع. ايه اللي انت عملته؟ ايه اللي كان فيه ليه تأثير في ارض الملعب؟ مفيش حاجه. طب ايه يعني ايه فايده التبديل؟ يعني انا الفرقه دلوقتي عندي مشاكل في ارضيه الملعب، بنزل لاعب عشان يقدر يحل لي المشاكل والثغرات اللي في ارضيه الملعب. انا بنزل لاعب بعمل بيه ايه؟ يعني انا دلوقتي انا عايز افهم، والله العظيم اقسم بالله العظيم ده انا بتكلم بجد. انا دلوقتي عايز افهم يعني المديرين الفنيين اللي بيبقوا موجودين، وبالاخص ترب دلوقتي. خلينا في اللي موجود حاليا. يعني ترب دلوقتي قاعد بيفكر، شايف الفرقه مش حالها مش مظبوط. هوب لسعنا هدف من ضربه جزاء عن طريق محمد تجار بسبب محمد هاني، اللي الكره جت في ايده، اللي مش عارف يلم ايده. بالمناسبه الخبرات دي خبرات، المفروض دي خبرات، بس ما علينا. خلينا نتكلم في الموضوع. انا دلوقتي عايز اعرف المدير الفني بيبقى على الخط بيعمل ايه، او بيبقى قاعد على الدكه بيعمل ايه. انا دلوقتي شايف الدنيا بايظه عندي في ارضيه الملعب، صح؟ مطلوب مني ان انا اعمل ايه؟ عندي لاعب في ارضيه الملعب يعني مستواه مش احسن حاجه، بس هو يعني بقى اداؤه ده كده هو حلو كده، هو كده حلو. انا بقى لما مطلوب مني اعمل ايه؟ ان ده مش احسن حاجه، ببدا ان انا اطلعه اخرجه وانزل مكانه لاعب يكون ليه بصمه في ارضيه الملعب، يغير لي شكل الخطه والتشكيل، يعمل لي خلل في خط دفاع وسط ملعب الفريق اللي قدامي او الخصم. فبالتالي انا لما بعمل خلخله او بنزل اللاعب يعمل لي تغيير في سيناريو اللعب، او تغيير في خطه اللعب، او تغيير في شكل اللعب، او تغيير في طريقه اللعب، فبالتالي بلاقي ان في الاخر يعني التغيير بياتي ثماره. في الاخر انا في نتيجه، في الاخر في ثمره بقطفها وببلوها. بقى بحاول، بلاقي في محاولات، بلاقي في ثغرات بتبقى قدام مني، بعمل الثغرات. انا دلوقتي اللعيبه اللي بتنزل تبديل، يعني اللعيبه اللي بتتبدل دلوقتي من على خط انا بجيب دلوقتي، يا لهوي تعالى بص هنا 1 2 3، اللاعب ده مش منظم، اللاعب ده مش شكله مش افضل حاجه، اللاعب ده مش قادر يفك الثغره دي، انا اطلع اللاعب ده واحط انزل ده مكانه عشان يقدر يلعب على الثغره دي، واقدر ان انا من خلالها اسجل هدف. صح؟ يعني انا بتكلم، يعني انا كده بقول، يعني انا كده بحكي معاك كده، صح؟ ولا في حاجه تانية المدير الفني بيبقى قاعد بره على الخط بيعملها؟ ما انا عايز افهم. يعني انت فكر معايا برضه، يعني انت رد عليا بالله عليك، اكتب لي في الكومنتات رد عليا، يعني فهمني. انا دلوقتي قاعد كده مع نفسي وبتكلم، انا عايزك بقى انت تفهمني وترد عليا في الكومنتات. هل انا دلوقتي لما يكون في انا لعيبه في ارض الملعب مش قادره تاتي ثمار اللي انا عايز اجنيه، اللي هو ايه؟ ان انا بلعب ب 11 لاعب في الملعب، منهم حارس، منهم 10 لعيبه بيلعبوا بيجروا وخلاص ماشي بنور الله،
وفي الاخر ما بسجلش اهداف ولا بعمل اي حاجه ولا ليا دور. انا بحاول ومحاولات على استحياء ومحاولات مالهاش اي 30 ولا 40 لازمه، وفي الاخر انا مش قادر اعمل حاجه. انا مش قادر اعمل حاجه. وفي الاخر نقول له ان موسم صفري. ما هو لازم يبقى موسم صفري. انا جايب زيزو بن شرقي وتريزيجيه وعريزيجيه وعنز داي وفيز داي وريس داي وفايف داي وسيريس داي ويوريس داي وديوس داي وسيريس داي وفراي داي، جايب كل دول وفي الاخر النتيجه واحد. يعني كنت لعبت بالجيل اللي قبل ده، مشيت معلول عشان اجيب بعلول، وفي الاخر مفيش اي تعلول، كلنا معاليل في البعض. انا مش فاهم. مشيت الدبيس عشان اجيب حنيس، وحنيس مش قادر يعمل حاجه مع دبيس. طب وبعدين؟ انا مش فاهم. مشيت شريف وبعد كده رجعت شريف عشان خاطر اجيب مروان عثمان واجي ارجع مكانه شريف، واجيب جراديشار وارجع جراديشار وماتش مش عارفه وسام واجيب، وبعدين النتيجه في الاخر جاب كام وش بيعمل ايه؟ مش موجود، خارج نطاق الخدمه. ها، جبت زيزو عشان اكسر المنافس وعشان اعزهم واذلهم وافضل احكحك وحنكش واقول لهم يا جدعان الحقونا، ده انا عملت لكم بص صفقه عالميه. طب وبعدين النتيجه في الاخر مفيش لعب. امام بقاله 3 4 ماتشات مش موجود. ليه يا عم امام مالك؟ اكيد في عقد جاي من الخليج والعليج اكيد. هتقول لي احنا في رمضان وصايمين، كل سنه وانتم طيبين، وانتوا بتلعبوا لوحدكم صايمين؟ يعني الفرقه اللي كسبتكم اللي قدامكم دي ما كانش فيه محمد صايم يا طيب ولا ايه؟ ما انا مش فاهم. ما انا مش فاهم، ما بقتش فاهم الفرقه يعني انا ما بقتش فاهم الاهلي. الاهلي الواحد كان بينام ويصحى، لما كان زمان كان ينام ويصحى يقول لك الاهلي كسب كام، مش الاهلي كسب ولا خسر. ما كانش موجود، ان ما كانش السيناريو ده والكواليتي ده موجود. دلوقتي انا رايح الفرقه لعبها ورايح المباراه العبها، انا مش عارف هل المباراه اللي انا بلعبها دي هتبقى في منها نتيجه في الاخر ولا كله زي بعضه، وكله في الاخر بيطلع زي بعضه. الترجي زي سيراميكا زي البنك زي الغزل زي سان داونز زي بيراميدز زي الزمالك، زي كل مباراه شبه بعض. النتيجه في الاخر واحد، بدون اداء بدون روح. بكسب، لو كسبت مباراه كده بكسبها بالضالين، لو كسبت مباراه كده بقول ها انا تنفست الصعداء وقمت. ها، طب انت هل الترجي دي هتقدر تكسبها هنا؟ اتمنى والله اتمنى، والله العظيم اتمنى. يعني انا اتمنى انك تكسب الترجي هنا، تخسر قدام الترجي في مرادس وملعب الرعب بالنسبه للنادي الاهلي. ليه؟ عشان انا بمسك الترجي هناك كانه ملعبنا بالظبط. طب ايه ملعبنا؟ فين ملعبنا؟ مش موجودين اصلا، خارج نطاق الخدمه. اصل احنا صايمين وتقلنا شويه في الصيام، كنا ملوخيه بطاجن لحمه بالبصل وفي الاخر هي دي النتيجه. اتمنى بس نفوق. هو كل مباراه والله كل فيديو اقسم بالله انا تعبت من الكلمه دي. ربنا يتولانا. سلام.